تقرا بالتاريخ وتذكرت موعد التاريخ المعاصر قرب، خفت المؤرخ لا يقول الصدق وتكون الاجيال اللي بعدنا بمطب. شي يقول من يلتفت على الخارطة يبتدي من يا دولة من يا شعب، ما بين نار اليوم ورماد امس العامل المشترك كان الحطب. انصر اخاك تفسرت بالعكس، تتقاتلون بينكم يا عرب، اطفالكم بالعيد ما عيدوا بعيونهم مرسوم وجه التعب. بتاريخكم طار البطولة انوأد، والنهر ذاك اللي بمواقف نضب، كل انفجار وكل منية الطفل من جسد هاي الأمة تقطع عصب. إش ما واحد أرسمكم أرد للرسم، أكتشف نص رسم الرسم تنشطب، والقى السيوف تحولت للرقص، والقى التهت فرسانكم بالطرب. الفزعت بيكم بعد أيست من ما لقت بيكم ملامح غضب. أمة محمد وين ذاك المجد، وين الشعارات الجيوش الخطب؟ النبي لو عايش بذاك الزمن ينتفض لو شاف المسيح انصلب. شي يقول هسه من يشوف امته معيارها فهم الامور انقلب. امة صراعات ونزاع وظلم، تكفير واحزان وشكاوى وصخب. أمة محمد وين ذاك المجد، وين الشعارات الجيوش الخطب؟ النبي لو عايش بذاك الزمن ينتفض لو شاف المسيح انصلب. شي يقول هسه من يشوف امته معيار فهم الامور انقلب. امة صراعات ونزاع وظلم، تكفير واحزان وشكاوى وصخب. لعبة كرة براي العرب مشكلة، واللي يخسر يهدد حياة الغلب. أرخ بعد وقت السلام انتهى، سم الفتن والطائفية انشرب. أرخ نسينا الحب كرهنا الصلح، كل الصفات الما عليهم طلب. أرخ مصالحنا وصلتنا انتهن، ما عادن يصبن بنفس المصب. أرخ بعد ما ننتصر على العدو، واسكت إذا حسيت أخوكم ضرب.